بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الخالق الرزاق، يا الله يا رحمن سبحان الوكيل الكفيل، يا غني يا مغني سبحان الوكيل الكفيل، يا رحيم يا كريم سبحان الوكيل الكفيل، سبحان الخالق الرزاق، يا مالك سبحان الوكيل الكفيل، يا خالق يا بارئ سبحان الوكيل الكفيل، يا عزيز يا جبار سبحان الوكيل الكفيل، سبحان الخالق الرزاق، يا قديم يا عظيم سبحان الوكيل الكفيل، يا قدوس يا سلام سبحان الوكيل الكفيل، يا وهاب يا تواب سبحان الوكيل الكفيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم، لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين، أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رزقا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا سمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. ربنا
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الحمد لله الذي آفاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكف ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله الذي أطعمنا وسكانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا معي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم آفني في جسدي وآفني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان مؤسرا فيسره وإن كان حراما فتحره بحق ذهائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الخالق الرزاق. يا الله يا رحمن سبحان الوكيل الكفيل. يا غني يا مغني سبحان الوكيل الكفيل. يا رحيم يا كريم سبحان الوكيل الكفيل. سبحان الخالق الرزاق. يا مالك سبحان الوكيل الكفيل. يا خالق يا بارئ سبحان
الكفيل يا عزيز يا جبار سبحان الوكيل الكفيل سبحان الخالق الرزاق يا قديم يا عظيم سبحان الوكيل الكفيل يا قدوس يا سلام سبحان الوكيل الكفيل يا وهاب يا تواب سبحان الوكيل الكفيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رزا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا سمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الحمد لله الذي آفاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكف ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا الحمد لله الذي أطعمنا وسكانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا معي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون اللهم آفني في جسدي وآفني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان مؤسرا فيسره وإن كان حراما فتحره بحق ذهائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا